صحة فطوركم الحلوين تاوعي، كي راكم؟ شراكم؟ راكم بخير وعلى خير وان شاء الله راكم بصحة جيدة. انا راني ça va الحمد لله يا ربي، ربي يدوم النعمة عليا وعليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو راكم كامل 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 بخير. اليوم جيت نشارك معكم يعني اول رمضان في دارنا، كيفاه فوتناه ولا كيف فوتوا في دارنا، وبديت نشارك معكم طاولة رمضان البسيطة والمبسطة اللي ما فيها والو، تقراو منها والو، متواضعة متواضعة جدا. المهم كما على بالكم ني صايمة رمضان في دارنا، يعني انا ماشيش معي في داري كامل، بصح ماما مع وايدها تقول لك لو كان نشري كيسان تاع كازوز نبغي رمضان، يعني نشري له فال. مانيش عارف انتم ثاني هكا، والله ما على بالي. المهم ماما شرات هذو الغرفة وشرات هذو الكيسان تاع الكازوز، اصلا كانوا خاصين الكيسان تاع الكازوز la vérité. المهم شراتهم والغرفة هذوك شابين. وهنايا رحت على هوايتي درت الطوماطيش. هذه الطوماطيش البنات كانت عندنا في الفريجيدير يعني قبل ما نقضوا رمضان، ومن بعد كي قضينا رمضان سما قوات الطوماطيش، قلت لها ملي تخسر نقيتها كامل ودرتها في الطاجين تغلي يعني طيب. كي طيب كامل طلق كامل داك الماء تاعها نرحيها، بعد ما نرحيها ندير الملح في الكحل ونديرها في les boîtes ونخليها للبيتزا ولا لحاجات للسوفليات وكاع المملحات، بتجيني حاجة سهلة. ومن بعد قبضت ال paquet تاع الحمص نفختو في الماء حامي البنات، parce que الماء حامي رايح يطيبوا لي بالخف. الصباح نشوفو الا كان طايب ما نزيدش نطيبو، ولا ستو نص طياب ندسو نيشان في ال congélateur، هذيك هي مع كي نديرو مع الماكلة يكون طاب. وهنايا جبت البواطه تاع الطوماطيش الكبيرة، وهذه الطريقة يعني هذو التحضيرات البنات راني محتمدتهم في حياتي اليومية، يعني ما عرفت نشاركهم معاكم ماشي اول مرة. المهم نبغي نعاود نفكركم بهم. الطوماطيش توني كيفاه نديرلها، انا نكونجليها نديرها كامل في الساشيات كيما هكايا، ومن بعد نكونجليها، ومن بعد كي تكونجلاو نحي ال sachet وندير في porte-manger عادي normal. وهنا ماما كانت جابت لي ال viande hachée والدجاج، شتوني الدجاج كامل غسلته نقيته درتو في ال congélateur، وال viande hachée درتو هكاك في الساشيات. ومن بعد رابيت الفرماج، كان عندي هكا فرماج البنات، هذا الفرماج شحال بنين، اول مرة نسيه بنين ويذوب روعه. ومن بعد هنا كان اذن الظهر، رحت صليت الظهر وقريت شوية قران. راكم عارفين باللي رمضان راهو تاع عباده ماشي غير الماكلة، ما تفكروش كروشكم وتنساو عبادتكم بالكم البنات. وهنا حتى 3:30 مانيش ندخل الكوزينة بكري حتى 3:30 يا الحلوين تاعي بعد دخلت للكوزينه. بديت بالطاجين الحلو هو الاول. طاجين الحلو كل واحد وكيفاش يطيبوه، كاين اللي يطيبوه باللحم، احنا ما نديروهش باللحم، احنا ما ناكلوش اللحم الحلو، يعني اللحم حلو طايب في السكر ما ناكلوهش ما يجيناش بنين. نديرو طاجين حلو بلا لحم، كل واحد وكيفاش يطيب. المهم انا الوصفة اللي نديرها تاع ام وليد راهي ناجحة 1,000,000% ومحتمدتها من ذا الزمان، والحلو تاعها يجي سكر. المهم ودرت، شوفوا البنات باه نكون صريحه معكم، نهار السمانه الاولى حنايا نطيبوا الاطباق غير تاع الجزائر، اطباق جزائرية يعني كباب مثوم زيتون، حتى السمانه الزاوجه وكاع نبداو نديروا les plats ونوعوكم فاهمين. المهم درت كباب هنايا، كنت وريت لكم la sauce، كنت رميت الشوربة، ماشي الشوربة درنا حريره ماشي شوربة البنات. ومن بعد درت البوراك. اكدوا لي في رمضان شنو نبغي انايا، تحليات. نموت على التحليات البنات، نموت على التحليات، ومازال نزيد نشارك معكم بزاف تحليات ان شاء الله لكتب ربي. راجلي يموت على ال flan وانا العكس تاعو، ما على باليش بال flan بزاف، بصح نبغي التحليات في رمضان، نموت على التحليات. المهم شي تحتاجوا فيه التحلية سهلة بزاف ما فيها والو. ال moule هذا اللي راه داير حاله، والكاطو تاع ماكو تشمخوه في الحليب وديروا 3 طبقات ولا 2 طبقات كيما تبغوا نتوما، يعني تشوفوا لي تساعدكم. هذه التحلية البنات تجي بزاف. يعني بزاف تجي هايلة، واصلا ما فيها والو. دوك تشوفوا شنو فيها. ومن بعد تحتاجوا نص لتر تاع حليب، مغرف كاكاو. كاكاو البنات دو البني مش الاسود، ماذا بيكم تدو ال Ambassadeur. كي تروحوا تشرو كاكاو قولوا Ambassadeur ولا شمي ريحتو، شمي ريحتو لاصتيها ريحتو مليحة وكاع، عارفي هذاك هو الكاكاو اللي مليح. وتحتاجوا واحد flan صغير ومغرف مايزينا ولا مغرف فرينه كيما تبغي. انا درت الفرينة ما درتش المايزينا، المايزينا تجي ثقيلة البنات شوية، المهم درت الفرينة. هذا ما كان. ودرتهم على النار كي يعقدوا كامل، تحركي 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 حتى ترجع كريمة. بعد كي ترجع كريمة زيدي عليها نص، انا درت مينا، شتوني مينا، مينا شحال نبغيها وراكم يا اجيال مينا. مازلتو تاكلوها ولا حبستو؟ انا من الله مازلني ناكلها، تجيني هي بنينه. المهم شتوني درتها في ذاك الخليط تاعي، يعني في الكريمة درت نص طابليطه، هذا ما كان. ودرتها على ذاك الكاطو، درتها في ال congélateur تبرد. ومن بعد ما بردت واحد 5 دقائق 10 دقائق، طلعت شانتي، نص كاس تاع شانتي مع نص كاس تاع ماء، ودرتها هكا من الفوق. ومن بعد درت عليها، ربيت عليها الشيكولا اللي بقات. هذا مكان. وشاركت معكم طاولتي المتواضعة. هذا هو الفيديو تاع اليوم الحلوين تاعي، وهذا هو كيف فوت نهاري نهار الاول في دارنا. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب les j'aime، ب les commentaires، واكيد ال partage. تخلوا لي دعوه خير ان شاء الله، وان شاء الله يعجبكم المحتوى اللي راني نقدم فيه. شنو نقول لكم الحلوين تاعي؟ نقول لكم نبغيكم بزاف بزاف، تهلاو لي في روحتكم، وين نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. شوفي التحلية تاعي كيفاه جات، جربوها وخلوا لي تعليقاتكم، ومن بعد نبارطاجيها معكم في الانستا والتيك توك. bye bye.